وما كتبوش الصراحه من قالوا الربح من المراه والخساره من الطوموبيل الا ما كانش المليح وما كانش النقا. واليوم السيادي عندي لكم هيونداي توكسون موديل 2022 من اكثر السيارات اللي تباعوا في المغرب. يلا تمشات غير 74,000 كيلومتر. وشوفوا لي النقا وشوفوا لي المليح والصباغه ديال الدار ما شاء الله. مازوت والضريبه غير 700 درهم. النجاح ديال هاد الطوموبيل في المغرب كيرجع للديزاين ديالها اللي كيتوالم مع جميع الاذواق واللي كيخليها اس يو في براتيك للتحركات اليوميه وكذلك في السفر. وما نساوش ان لا كونسوماسيون فيها جد ضعيفه وجد اقتصاديه، غير 4.8 حتى 5 لتر في كل 100 كيلومتر. والحاجه المهمه هي لا فيابيليتي ديالها واللي خلات الناس هانيين محرق الراس ومن لي بان المفاجئين في كل وقيته. واما الانتيريور ما شاء الله كيتميز بالكونفور، خصوصا بهذا لو طوب بانوراميك اوفرون اللي كيعطي جماليه في السياقه. وهنا لي سياج اون كوير الكتريك بيان سور اللي باقيين نقيين بزاف ما شاء الله، سواء القدام سواء اللور اللي كيتميز بلاسباس. عندك هنا ان كوكبيت ديجيتال اللي كتعطيك كاع داكشي اللي كتحتاج. قدامك ان فولون ملتي فونكسيون، وهنا السيستم ديال ملتي ميديا، لا كليماتيزاسيون، نافيغاسيون، بلوتوث وكاع داكشي اللي غادي تحتاج. بالنسبه للثمن غنديروا لها غير 32 مليون. دونك اللي مهتم او مهتمه ها نمره التليفون، بوسيبيليتي دو ريبريس كاينه الا كانت شي حاجه نقيقيه. وتحياتي لكم.